Hi guys، كيفكم؟ شو الاخبار يا جماعه؟ اليوم نحن طالعين رحله كلياتنا، طلعوا كلنا كلنا. هاي ساره، حتى ساره جاي معنا ومريومه، وهذا عباس دا يسوق، ما ادري ايش دا يسوي. راح انت راح توصلنا؟ مستحيل اطلع معك، ليك هذا الصديق اللي على الموت. شو هذا؟ هذا مو حصان سيء. بس شوفوا شو cute السيارات. المهم اجينا على منتجع، حنقعد يومين، حننبسط ونكيف. نسبح اهم شيء. شو انزل بالمي انا. شوفوا guys، thank you. هذا بطيخ انا بدي orange، بدي orange. مستر محمود. ليش مستر محمود؟ ليش؟ Thank you. إلك هي. هذا احمد. اها يا احمد، يا احمد، دقيقه امسك. اسمعوا اسمعوا، ليه ما مستر بيعرف محمود special يعني؟ ما فهمت. جمع صديقي هو احمد، فشو صار اللي اول ما توصل احط لك حليب عم يتمسخر. ماشي يا احمد. قال لك هي special. Okay guys، وصلنا على الغرفة. شوفوا الغرفة بتجنن. هي دودو عم تجيب شنطتها. وهذا يلا شو بدك تسوي؟ تتزوجوا؟ هم بطات تزوجوا، بس نحن لسه ما تزوجنا. Okay، شوفوا ال view لبرا بيسطل guys. البطة، وريهم البطة والشاليهات من برا. ليكوا البطة. إيه. شوفوا، تعالوا تعالوا شوفوا، استنى. شوف الجلسة. شوفوا القعدة، الجو جميل جدا، وفي private pool. يلا جاي جاي، رايحين ناكل كمان هلا عشان نبدأ يومنا بنشاط وحيوية. اوريكم في كمان private. والله بتقلدي كلامي، private pool. نسيت ما قلتها لها. شوفوا هون في شايفين شايفين؟ انه في private pool. هي كله مصور، كله مسجل بالاثباتات. كل شيء اثبات، عندي اثباتات عليكي. شوفوا guys، طب هون طبعا من جوا الغرفة ببين كل شيء من برا، بس برا ما فيهم يشوفونا. يلا جيت جيت والله جيت. هذا مفتوح، بدنا نقفل الغرف قبل ما نروح، هذا شيء مهم. Okay، ونقفل هون. الغرف بتجنن. شوفوا انا بورجيكم الحمام بيسطل. خليني اقفل بس. Okay، شايفين ما احلى؟ بيسطل بيجنن. شو okay، عم يستنوني برا وانا قاعده عم بتمايع، فخلينا ناخذ اغراض تبع الغرفه. وهلا guys رايحين على المطعم بالتوك توك. بمزح، مو توك توك، شو اسمه؟ ما بعرف شو اسمه، المهم سيارة صغيرة هيك. المكان بجنن، يعني المكان هيك بيفتح النفس، بتعرف يعني؟ يعني صراحة أنا مالي خلق أتكلم صراحة، لأن اللسان ايه بتصور المكان كله خضار بجد. عبسي عبسي، how are you عبسي؟ ليكو عباس، عباس بيشبهها لهاي النعامة. اي والله نفسها عن جد ابيض. يا جماعة جينا ناكل. تمام تمام. فالمنظر بجنن. اول شيء في غرفة، غرفة ما يسموها غرفة بصراحة. قسم بقسم، لكن قسم بقسم بقسم. اسم الطعام. يلا okay مشي. هذا القسم موجود فيه انا ودعاء ومحمود وعبسي وهذاك. ليش؟ تعال. والله انت بعتنا هيك، بعتنا. يلا اقعد عبسي. وهونيك سجاد ونورس. رجع رجع، ماكو ماكو. انا حبيت. شو عملتي؟ خلصت صحني هيك جي اكل بهالطاوله. خدي. بيسام بوقها، بيسام بوقها، بوقها بيسام. لا كلها بصل، لا ما أريد، ما احب البصل. تفضلي. امزح معك. Guys هاي الغرفة قاعد فيها مريم وعلي وسارة وماما. ويموت انت ايش دعوة صاحي لحد الان الى متى؟ لا امبارح اكلت Cheetos، شوفوا اصبعتي حمراء. موضوع خطير صح؟ قصدي يعني بدي افتح موضوع، لا ما بصير افتح موضوع. انا بشوش الخاطرة خاطرة. خاطر ابو جبل هميت يعني مش طب ما ليك حمرا والله ليك. اي خلاص يعني افتهمت. والله حمرا. موضوع تافه صدق كذا والله عيب. انا ماني فاهم شيء بس موضوع تافه؟ والله تحسي؟ ماني فاهم شيء. زين. مهم، المهم صح؟ انا استفادت منها. فهمت انت؟ استفدتي انه ما تاكلي تشيتوس بايديك، تلبسي شيء كفوف او gloves. شو السالفة عبسي؟ والله ما فهمت. عبره. اخذتي عبره، اخذتوا عبره انتم؟ سارة، how are you? بس شو السالفة؟ السالفة انه ما في سالفة. عن جد؟ قاعدة تحكي شيء بس لحظة ادراك انه في تصوير رح صفي. Guys، اجى الاكل، شوفوا جابوا لنا هون رز مع seafood، كله seafood، وهون جابوا لنا مندي. انا ما بحب ال seafood، ليه عم تقربي علي؟ تبديل تبديل. عشان كذا حتى حدا. شوفوا الله، والله بتشهيها، رح اكل، بتشهي. يلا نصب، بسم الله. Okay guys، خلصنا اكل وشوفوا شو جابوا لنا، ice cream. You're so beautiful، عن جد ضحكتها طلعت حلوة على الكاميرا. هاي ال ice cream تبعيتي. محمود لسه غاطس بالمندي، بس شو بدك ice cream تبعك؟ رح اسرق منك تبعية الشوكولا عادي يا عمري. Thank you حبيبي، love you. بعدين لما اخلص تبعيتي بسرقها عادي. ناكل ice cream. شوب يا جماعة، بس الجو بنفس الوقت حلو، يعني خرج قعدة. شو بك عبسي؟ سباحة. لمين؟ تزورني. مين؟ هذا القط شو؟ عن جد؟ شوفيها بكسر راسك ولا ايه. يلا تعال. يا بتخوف بس. شوفوا المنظر guys، بجنن عن جد، wow. يا جماعة شوفوا قهوة ماما، كأنه كبيرة شوي. ولا أنا هيك حاسة بس؟ لانه هي امريكاني. إيه بس كأنه يعني تبين مثل شوربة. شوف شوف، مبينة سارة وراي. Okay يا جماعة، سارة اجت لعنا، نورت سارة، نورتي نورتي. انتي بتحبي هيك تاكلي؟ رز و صح سوسو. بدك ice cream؟ لا.